أطيب دجاج عضوي بصلصة جوز الهند، طيبة كتير، يلا نعملها مع بعض. أول خطوة رح نبدأ بتتبيل الدجاج العضوي من تمام. ليمون، ثوم وبصل مطحون، أوريجانو، بابريكا، ملح، فلفل أسود وزيت زيتون، ومنخليهم يتبلوا شوي تقريبا نص ساعة. نحضر الخضار، قطع البندورة الكرزية ونفرم السبانخ. رح أخلط المواد السائلة، عنا المي مع الطحين وكريمة جوز الهند. يلا نجهز الصوص. رح نحط 2 سن ثوم، رح أحط عليها البندورة الكرزية، حط البندورة، شوي من رب البندورة، فلفل حار، أوريجانو، شوية ملح، ما بدنا نكتر لأنه الصوص مالحة شوي، والسبانخ وخلطة جوز الهند، ونضيف الدجاج. آخر إشي برمزان. الدجاج العضوي له طعم كتير طيب، واليوم عملنا الدجاج بكريمة جوز الهند بدل الكريمة العادية للتخفيف من الدهون، جربوها كتير طيبة.